السلام عليكم، مرحبا بكم في شيوات فتيحة الفرسية والف مرحبا. شكرا لكم بزاف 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 على التعاليق ديالكم، الله يفرحكم. شكرا على الكلمات الزوينة اللي تتقولوا في حقي، الله يجازيكم بالخير وبارك الله فيكم على كل شيء، على المشاهدة، على like، على كل شيء كل شيء كل شيء. ومرحبا بكم الف مرحبا. الناس اللي يلاه طلعت عندهم القناة مرحبا بكم، اشتركوا معنا الله يجازيكم بالخير. وشكرا الناس اللي جداد اللي يلاه تيدخلوا عندي، شكرا بزاف بارك الله فيكم. الله يرزقكم خير ان شاء الله والصحة وعواشركم بروكه، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة يا ربي، وباش ما تتمناو والنجاح لوليداتكم يا ربي. والناس اللي مسافرين الله يديكم على خير والله ييسر لكم امور. الناس اللي جاوا مرحبا بكم الف مرحبا. تنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. عندي ميرنا، المهم جميع انواع الحوت اللي تيكون عندكم، اي حوت بغيتو ديروا بهاد الوصفة البنات بحال هاد الطريقة تيجي البنات غزال. جبنا ميرنا، شديناها على الطريقة، درت ليها شوية ديال الملحة شوية ديال البزار، صافي واحد الريس ديال الثومه محكوك على الطريقة. صافي غادي نجيب البنات الطحين، اي نوع تاع الطحين بغيتو تديرو. تندير الذرة، تندير spécial، طحين ديال القمح، المهم الموجود اللي كاين في الدار تنخدمو به. عندي هنا ال force، درت واحد شوية ال force، درت واحد نص معلقه ديال التحميره، شوية ديال البزار، درت واحد ريس ديال الثومه. صافي هادشي كله غنخلطو مع هاد الطحين اللي عندي. البنات راه تتجي رائعة بزاف، كيف تقدروا اي نوع تبغي. قلت لكم البنات ديروا تاع الطحين تاع الحوت، المهم جميع انواع الطحين ديال الذرة البنات حتى هو تيجي رائع. جيت واحد اللاطه سرحت فيها سميتو الكاغيط ديال الطياب، ودرت فيها واحد شوية ديال الزيت باش تحمر لنا حتى الميرنا من التحت. تنجيبوا الميرنا على هذا الشكل هذا البنات، تنبقاو نديوها ونجيبوها في داك الطحين وباش يلصق لينا مزيان. المهم البنات سمحوا لي على التصوير راك ما تتبانش مزيان. المهم البنات انا شرحت لكم كيفاش غنديروا ليها. صافي بحال هاد الطريقة كيف تتشوفوا معايا، اسمحوا لي وصافي. تنبقاو نديوها ونجيبوها في داك الطحين، نحطوها من نستفوها على اللاطه ديالتنا ان شاء الله. من نكمل كلشي غنرجع معكم. صافي البنات على الطريقة ملي ساليت كلشي استفتو على الطريقة في اللاطه ديالتي. غنجيب واحد شوية ديال الزيت، كيف تقدروا تاخذوا واحد الشويته ودهنوا بها هكا من الفوق. سميتو راه البنات ما تناخذوش ما تحتاجوش الزيت بزاف، واحد تقريبا شي جوج معالق هكا ديال الزيت نديرو في هذا الحوت ديالنا. صافي غندهن الحوت ديالي هكا كله بالزيت. من بعد الفران راني درتو سخون مزيان، غادي ندخلو ان شاء الله الفران ومن بعد نرجع معكم. كيف تتشوفوا البنات هانتوما راني دخلته الفران وخرجته، تيجي الحوت ديالنا غزال ورائع بزاف، تيجي زوين. درت مع هاد شلاضه اللي المهم غنية على التعريف، كلشي الناس تبارك الله راه ما شاء الله عليكم البنات، كلشي تبارك الله كل واحد كيفاش يبدا. درت البطاطا مفوره، درت معها الباربه، شوية ديال المطيشه، الخيار. صافي البنات على هاد الطريقة وصافي. الحوت ديالنا تيجي البنات رائع، تيجي زوين بزاف. تنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. ومرحبا بكم والف مرحبا في شيوات فتيحة الفرسيه. وشكرا لكم بزاف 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 على المشاركة، على لايكات، على كل شيء البنات. الله يجازيكم بالخير والله يفرحكم كما تتفرحون، الله يفرحكم، الله يعطيكم الخير. وتنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم، تنتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلامه.